ملك قطع الغنم هي الكاستليتا، الرولز رويس تبع كل اللحم. مش كتير عالم بيعرفوا يعملوها، بس نحن اليوم رح نعملها أطيب وصفة ممكن نقدر نعمل فيها. خلينا نبلش ننظف فيها شوي صغيرة. منشيل هيدا الدهن اللي عليها من فوق، وهلا من بعد ما نكون نظفناها من الدهن منبلش فيها بالفرنش تريمينج اللي هو تنظيف العظمه لحتى تبين شكلها احلى. وهيك منبلش نشيل اللحمه والدهن عن العظام بهالطريقه. السكين على درجه منبلش ننظف فيها للعظمه، وهيك منكون عملنا فرنش تريمينج لهالكاستليتا، لانه مش بس بدنا اياها طعمه، بس شوفوا ملا منظر. مقليه على النار، منزيد عليها 3 ملاعق ل4 ملاعق كبار من زيت الزيتون، مندور تحتها وهو الزيت عم بيحمى. منملح هاللحمه الرائعه، ما تخافوا من كميه الملح، بنبرمها. كثير مهم نملح بهالمرحله لحتى يفوت الملح كله لجوا بهيدا الشكل. بهار كمان فوقها من تاني ميل، وامسحوا هالملح وبهار عن الطاولة عندكم، ما تخلوا شيء يروح هدر. بهالطريقة بإصبعكم بناخدها. بس لو بتشوفوا شو عم شوف هلا، ليكم هلا لحمة perfectly seasoned. دغري بناخدها على زيت، بعد 3 دقايق بنقلب. بس شوفوا ملا لون على اللحمه. ننقل ميكسر، بنحط جواتها كوبين من الكعك الناعم، نص كوب من البقدونس، فوقه نص كوب من النعناع، ربع كوب من الزعتر الاخضر، ونص كوب من الحبق. من بعدها بنزيد رشه ملح صغيره، كمان بهار حر، فوقها ربع كوب من البارميزان، الجبنه المميزه المعتقه. ما بتصدقوا هالخليط يلي رح يطلع معنا هلا. من بعد البارميزان بنزيد شوي من زيت الزيتون بس لحتى تكمش هيدي المكونات كلها على بعضها. بنسكر بندور، وهلا نرجع بنطفي. بس شوفوا هالمزيج الرائع يلي طلع معنا. نرجع بنكمل، بنحط ثوم كامل شوي بايدنا، نفتحها بهيدا الشكل، بنحطها بقلب المقليه. شويه زعتر كمان للنكهه، ملعقه كبيره من الزبده كمان على قلب الخليط. نخلط، ناخذ الزعتر بنحطه فوق اللحمه بهيدا الشكل. نرجع بنبلش نسقي هاللحمه المميزه بالزبده الدايبه بقلب المقليه. ما بتصدقوا الروايح اللي عم تطلع عنا هلا. ومثل ما هي، اول ما نتاكد انه من كل الميلات اخذت لون، بنحطها نرجع على فرن محمى 220 درجه لمده 5 دقائق. هلا من بعد 5 دقائق بس شوفوا شو طلع معنا. هاي كاستليتا مميزه، بنشيل عنا الزعتر اللي كان فوقها، نرجع بنزيحها على صينيه ناشفه، وفوقها الدغري هي وسخنه ديجون ماسترد او حيلا خردل انتم بتريدوه، ندهنها هي وسخنه مثل ما هي. هلا بتشوفوا ليش هيدي رح تعطيها نكهه رائعه لهاللحمه. مزيج الكعك مع الاعشاب والبارميزان بنحطهم بهيدا الشكل، بنوزعهم بقلب صينيه، بنرجع دغري هي وحاميه هيدي الكاستليتا. بس شوفوا شو عم نعمل، شوفوا شو عم نعمل فيها بهيدا الشكل. بنغطيها كلها بهالمكونات الرائعه، الحبق، بقدونس، النعناع، الزعتر، الكعك يلي حيعطيها تحميصه بالتعقد، كمان الحبق
منزيد هالخلطة الكحك كلها سوا حواليها مثل ما هي. وقت نأكد إنه كلها صارت مغطية، بس ضربتين لحتى يروح كل شيء عنا، وبننقلها على صينية ناشفة بهيدا الشكل، وبنرجعها على الفرن كمان ل 220 درجة، بس هالمرة لمدة 7 دقايق. بهالوقت هي بالفرن خلينا نحضر شيء مميز. بطاطا مثل ما هي منقصها بهيدا الشكل، منيمها على بطنها، كمان منقصها بهيدا الشكل. شوي من زيت الزيتون على مقلية حامية، منحط عليهم البطاطا بهيدا الشكل. شوية ملح على كل وحدة، كمان بهار، بعد 5 دقايق بنبرمها على الميلة الثانية. 7 دقايق وشوفوا هاللحمة كيف احمرت. ناخدها مثل ما هي، بنحطها على جنب، بنبلش نقص فيها. بس هلا شوفوا لي اياها من جوا. شوفوا ملا اللحمة. نرجع على الصحن بهذا الشكل. مش معقول شو رح تعجبكم هاي الوصفة. وشوي من هالبطاطا يلي حضرناها، وبس قولوا لي بأي مطعم ممكن تقدروا تاكلوا هيك طبق. وي كمان من ديجون ماسترد، رشة ملح على الكل، كمان رشة بهار. وناطر منكم تجربوها لهالوصفة المميزة وتخبروني كيف طلعت معكم.